السلام عليكم. السلام عليكم. عمي ليش تصور؟ عمو هاي بصمة هاي. عمي شنو بس؟ لا حد يمشي مثلي. بصمة مال وجهي. اي والله بصمة. تريد اخذ لك عمو وياي؟ ليش عمو؟ هو انا بس هالواحد. عمو انت غير تخبل. انت تخبط عمي. انا بعد جولتني عمي. 10 ضبط. اخر دقيقة. تاج راس. والله عمو انت تاج راسي. تاج راس. فدوى عينك. الله يخليك. الله يعطيك الصحة والعافية. شباب شباب. الله يحفظك بجاه الحسين. ابن اخويا. الله يخليك. هاي عمو هاي بصمة. مو عندي دوام. اي. لازم افتحها. اي. ويشوفوها على مود يتاكدون انه اني المستخدم. اي صحيح. وتدلل عمو. يحفظك العصي. الله يحفظك، الله يستر عليك. خلصت البصمة.